من هاد البلاصة اللي تيرا عنتر يحيى وماركا ال but ودانا للمونديال، بصح في السودان ماشي في ستاد تاع البيار. عنتر يحيى اللي قبل باش نديروا معاه لقاء صحفي في ال chambre تاعو في l'hôtel، ما كنتش وحدي، كان معايا كريم ايت عثمان اللي كنت بزاف fort عليه، ولا لا لا عنتر؟ مغربي كريم زياني يلعب كرة بين اللاعب يمتع، هايلة محاولة التسديدة. قولوا لي شكون اللي ما يشفاش على هذا الماتش اللي بكى كاع الجزائريين واللي خلانا ندخلوا لكأس العالم من باب الكبير بعد 24 سنة من الغياب. عنتر يحيى اللي كان في الجزائر يصور في ومضة إشهارية، استغلينا معه الفرصة وطلبنا منه باش يدير معنا interview مع صحفي محترف كبير. يا اخي راك قابل عنتر. إذا مساء الخير، أهلا مرحبا بكم. وطبعا سيرافقني في تنشيط هذا الحوار زميلي حكيم زلوم الذي يحب كثيرا أيضا عنتر يحيى ولديه كلام سيقول عن عنتر يحيى. نعم زميلي كريم، هو الذي تهفو له الأفئدة، تشرئب له الأعناق، وتخفق له القلوب في صراع يشبه في قوته وبؤسه عنتر بن شداد العباسي. عنتر بن شداد أو عنتر يحيى إنه لا يقذف كثيرا بل يدافع كجندي في ساحات الوغى، ولكنه حين يقذف فهي الصواريخ التي تصب مكائن الشيطان. والذي قال له أبوه يوما: كر فأنت حر يا عنتر. كيف يرى عنتر هذه المقدمة الرائعة؟ coupez coupez coupez، بالعقل حكيم، بالعقل شوية، خلينا من العربية هذه الفصحى بزاف، نقص شوية. هو difficilement باش répondre لك. C'est bon، ماشي حبط niveau بزاف. بزاف بزاف، عبالك وقف وحبس وبدا يستوشع. C'est bon حكيم، نهبطو niveau. C'est bon، حبط niveau لا دبر راسك parce que لازم شوية باش يقدر ي répondi ويفهم. Je sais، فهمت فيها بزاف الكلام. صح، فهمت فيها بزاف الحوايج، بس جات شوية. هو شكرك بزاف على كل. لا فهمتها دي، فهمتها صح، ويكثر خيرك. OK c'est bon، نعاودو نبداو. حكيم ربي يحفظك، بالعقل شوية درجه، حبط niveau كيما تحب. شوية درجه، شوية شوية سهل المهمة. اذا نعيد ونبدا. عنتر ولدت يوم الاحد 21 مارس 1982. نعم 82 على الساعة 11:35 في السنة التي شاركت فيها الجزائر في أول مونديال لها في إسبانيا، ملحمة خيخون. ليست صدفة سيداتي سادتي، التاريخ يعيد نفسه مع هذا العنتر. عنتر الذي أهل الجزائر إلى مونديال جنوب إفريقيا عبر بوابة اسمها أم ديرمان، والفاهم يفهم. الآن نتكلم معك بالدارجة. ولد عنتر يحيى ببلفور. نعم بلفور، بلفور الواقعة في مقاطعة الحراش في الجزائر العاصمة، أين ترعرع وكبر وتعلم كرة coupe coupe coupe. حبس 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 حبس. حكيم بلفور بلفور، كلمة أنا ما حبش كاع. بلفور بلفور في الحراش، وش بلفور في الحراش، وليد في مقاطعة الحراش ميلوز يا حاكم، وراك رايح هذا وما تحبش وصدمت هكذاك. حكيم حكيم c'est pas possible، بالعقل وانت كي possible هذا، بالعقل بالعقل c'est pas possible، c'est pas possible حاكم، ارحم بالعقل. صح انت قلت بلفور، انت قلت الحراش. كاين un quartier هنا في الجزائر واسمه بلفور، انا على بالي بلفور تاع الحراش، ما على باليش بلي بلفور في فرنسا. C'est bon، بالعقل بالعقل. Déjà عندي trac. لا خويا normal، oui ولا trac. هاي كاميرا، هاي كاميرا خويا، نحي trac، هاي كاميرا. شرب حاجة. الاسئلة بدات تقصاح. كريم ايت عثمان بدا يغير مني. عنتر يحيى غمز لي، كان لازم عليا التم نهبط ال niveau. عنتر يحيى، واش رايك كي كنت صغير؟ انا حبيت نفهمك باش نسهل لك، يعني عنتر يحيى كي كان دراري، يعني كي كاع كنا دراري على كل حال، هل ترى كان يعرف باللي رايح يرجع نجم؟ لا، ما نظنش باللي اي طفل صغير يكون عنده تكون عنده حاجة في راسه ينام بها، بصح ما يكونش عم بالو بلي يوصل نهار للدرجة هذه. انا ما حتى ال10 سنين ما كنتش حاط خلاها الكره انا في راسي. الهدف اللي سجلتوه في ام درمان سجلتوه وانت مصاب، vous étiez en blessure. يا هل ترى لازم علينا باش نتبليساو كاع باش نماركيو، et surtout l'avant-centre تاعنا اللي هو غزال، اللي مطمور، اللي يلعبوا en pointe، تسمى لازم يتبليساو باش يماركيو ولا كيفاه؟ اللاعبين اللي لعبوا كيما غزال، كيما مطمور، لاعبين اللي يخدموا بزاف للفريق ويجريو بزاف. ولاعب اللي يخدم بزاف كيما غزال، هما لاعبين اللي يحوسوا عليهم بزاف في اوروبا. لاعب هكا attaquant اللي يخدم هيك للفريق ويخدم الطريق من بعد للاعبين الاخرين. ما فهمتش السؤال ديالو. قلت لك من قبيلة تبسط شويه. قال لك انت يعني كنت مصاب وسجلت. هل الاصابة هذيك عندها علاقة باش سجلت، القلب يعني باش تسجل؟ انا حسب parce que كيما ما سجلوش بغيت يعني انا قلت بالك كي تبليساو يسجلوا. Non, c'est coupé. دقيقة دقيقه، l'information على الاقل شوفها. الناس كل تخمم هيك، الناس كل تخمم هيك، بزاف اللي يخمموا. عنده الحق. مش غلط. لا، بزاف اللي يخمموا هيك، بس انا تبليسيت انا début novembre. بعد ما لعبتش خلاه، ما entraînيتش حتى la veille تاع مصر. Le premier match لعبته في مصر sans problème. خلاص، دقيقة، اسمح لي، parce que انت جبتها له بهذيك الفصحى هذيك. قول له directement انت كنت blessé وماركيت، جبتها له المصابين ما المصابين، الدنيا تلفت له. هاي كاميرا. هاي كاميرا. في اول تصريح لك للتلفزيون الجزائري à chaud قلت بلادنا بلاد الرجال، صح؟ صح. ما خفتش نسا يزعفوا؟ وعلاه؟ عم بالنا باللي في التاريخ تاعنا النساء لعبوا دور كبير في la liberté تاع البلاد تاعنا. ما كانش كلام اللي يضر النساء ولا، كل واحد عم بالو بالبلاصه اللي عنده وبالبلاصه اللي حكم في التاريخ تاع الجزائر، وما كانتش كلمة اللي بتضر واحد ولا واحد اخر. انا كصحفي محترف لاحظت la complicité اللي بينك وبين زياني في اللعب. لاحظت باللي باسي لك بزاف، ماشي على خاطر نسيبك؟ Non, je pense pas. هذه ماهيش حاجه، هذه coupez coupez. بس انت شوف حكيم بالعقل. ماشي انني حاب اسئلة حصريه. Déjà c'est pas le même poste، انت واش بيك سيدي يلعب؟ باسيلو، انا كي شتي باسيلو انا قلت بالك. Mais يتفاهموا عندهم 2004 حتى Non، نتفاهموا صح، بس كاين حوايج اللي يقعدوا. الان اعزائي المشاهدين نصل الى الركن المهم جدا وهو الركن الاخير اللي عندي، moi je dis, toi tu dis. انا نقول يحيى عنتر يتمنى يعيش في الجزائر، انت واش تقول؟ نقول نتمنى نعيش في الجزائر ان شاء الله. ان شاء الله. انا نقول la Ligue des champions تاع البطولة الوطنية الجزائرية ما راهيش في المستوى، عنتر واش يقول؟ نقول باللي عندنا الخدمة بزاف باش نقويو اللاعبين تاوعنا في البطولة. السؤال الثالث، أنا نقول زوالي وفحل نموت وما نحملش الدلة، عنتر واش يقول؟ تربينا كيما هكا وتقعد طول التخمام يقعد دايما هكا. نروح الان كريم للسؤال الرابع والمهم جدا جدا جدا، وماذا به الجمهور العريض لو يشوف فينا يهمه بزاف هذا السؤال. عنتر يحيى، وش هو لونك المفضل؟ الاخضر. شكرا. لا طبعا اللون الاخضر نسبه الى الخضراء والمنتخب الوطني، ولو انه اللون الابيض هو اللي يخلي المنتخب الجزائري يتفائلوا كثير باللون الابيض. لكن هذه نقطة قوة المنتخب الجزائري، هي الحب بالدرجة الأولى، حب الوطن، حب هذه الألوان اللي خلات المنتخب رغم أنه من الناحية الفنية ما عندوش إمكانيات كبيرة مقارنة بمنتخبات كبيرة جدا، ولكن هذه الحرارة خلاته يتحدى كل المنتخبات. يحيى نظن باللي دقيقة برك، coupez coupez، واش حكى؟ ضغط يا جاني نعاس، يا قطع جاني نعاس. الله الله، لا عنده الحق. معليش نغسل وجهي. bien sûr خويا، تفضل. كي ماشي هكذا. اشرب حاجة اخويا، كان الماء ثم روح تفضل. لكن c'est pas normal كاع. سيدو. ماشي هكذا يا. الكثير يعرف عنتر فقط مع المنتخب الجزائري، ولكن يحيى شخص بعيدا عن كرة القدم، كيفاش هو؟ نظن انا شبيك شبيك؟ سيدي سيدي كحل الماء. دوش. شوفوا كاش ما صار له. Allez, on reprend, on reprend. قلنا اذا يحيى انه Faut qu'on se concentre. On se concentre. T'as avec Non, les non, gars. attends, ça y est. Ça y est, ça y est, C'est bon. stop, ça y est. Allez. C'est bon. Allez. انا درك تلاك تضحك فيه. Ah, voilà. Concentré, c'est bon. Allez, ça y est. قلنا الكثير يعرف يحيى عنتر كلاعب فوق الميدان. Ah, la bouteille blanche هذيك. La bouteille blanche, la grande. Voilà, هذيك. أو كاين جل ثم. حكيم ارحم بابك، ارحم بابك، خلينا نكمل هذا. روح تفضل تفضل. اذا نعود الى هذا الحوار ونقول بانه الكثير يعرف عنتر يحيى كلاعب، ولكن في خارج الميدان كيفاش يعيش حياته اليومية عنتر يحيى؟ Ça va خو، normal كان تحكمنيش grand plan خلاص بزاف. كيفاش هذه كيف؟ Émission جديدة درتوها، درتو émission جديدة. حكيم وش هذا؟ فهمني فهمني بعد، حبيت نفهم. كنت راح نرقد غسلت شلت هكا برك. صح. C'est pas possible. C'est bon، نقدر au moins. Démarrer. Normal normal، خلينا concentrer السيد. هكذا راح لي ال trac، لا راح لي. عندك question؟ نجمو يفيلميوك درك. ايه، كنت انا بغيت ندوش من قبل. سؤال مهم، اذا كنت انا ماشي انا وانت ظنيت باللي انا. كون جيت نعرفك bien، اني قلت لك كلمة. كون جيت نعرفك كيما هو اني قلت لك باش راح لي في la psychologie درك. نسقسيك سؤال اخر. واش تشوف التلفزيون الجزائري؟ نشوف التلفزيون الجزائري. يا هل ترى تعجبك حصة كاميرا مخفية؟ Bien sûr، نضحك كي نشوفها. بلا رمضان الجاي ان شاء الله رانا رايحين نضحكوا معاك، الجمهور الجزائري قاعد يضحك معاك، درنا لك كاميرا مخفية. ما فهمتش ولا عنتر يحيى كان يضحك معايا ولا عليا. Et pourtant سمانه وانا نوجد في الاسئلة. اليوم عرفت باللي مهنة صحفي ماشي سهلة. سلام.